عزف لي رزق الله على العربيات. انتوا طلاب وتمنوا وبس. بعد امرك عزاف على بابي يا خي، اطلب وتمنى وبس. بعد امرك بدك مليون سنة يا خي، اطلب وتمنى وبس. اطلب وتمنى وشو ما بدك بعزف لك على الاورج. اطلب وتمنى عبر الاورج. مسلسل قريبا يعرض على ال STV.